السلام عليكم الخوت، مرحبا بكم في الكانتي ديال اليوم الأحد. الأوتيل هونديكاب غادا ستيبل شاس. لا ديستونس ديالها 3700 ريفيرونس زائد 14 95,000 أورو يعني. المهم كاتيجوري غتكون شويه ضعيفه ونتمنىكم الخير. ونورمالمون ستيبل تيجيو لي بتي نيميرو، ممكن تكون شي نمره كبيره مفاجئه. على كل حال الخوت، هاد الكاتيجوري هادو فيها لي 5 فيها لي 6 هي طالعه حتى الخيول اللي عندها كبيره في العمر، مثلا بحال 10 عنده 11 سنه، والكاطورز عنده 13 سنة. هادو هما الخيول الكبيرة في العمر. أو كاين رقم 2 10 سنوات. الباسي شنو تيقول الخوت؟ الباسي ديريان المينيت هو 11. الباسي البوال اللي كيجي كاين 71 و67 و71 و72 و70. النوامر اللي ضربو كانت 16 4 1 7. هذا هو الباسي ديال 2020 76,000 أورو. تيران كولو. شونجمون دو لونترينور عند الواحد. ديرنيير سوكسي سيغ لو باركور عند 2 3 4 5 6. وهنا البيناليزاسيون عند 5 وعند 7، وال14 وال4 وال10 وال11 وال12 هادو ناقصين ليهم. البرونوستيك عند 6 وعند 9 وال11 وال7 وال8 وال1 وال3 وال16. على كل حال البرونوستيك ديالنا غادي ناخدو لي بتي نيميرو وغنخليو لي كرون نيميرو بين قوسين. رقم 1 عود عنده 6 سنوات، هونغر. هاد العود غادي ناخدوه في البرونوستيك. غادي ناخدو كذلك الخوت رقم 2. رقم 2 ممكن يبلاصي. عندكم هو رقم 3، يعني 1 2 3. الان والدو والدروا عندهم نفس البوا، الدو والدروا. وغادي ننتقلوا مباشرة عند الرقم 6، إيفيدغين ديبورغ. فرانسوا نيكول هو الكرون فافوري ديال الكورسة. وغادي نزيدو الرقم 7 لو فيغ، كذلك فرانسوا نيكول 5 ديال الخيول. وغادي نزيدو الرقم 8 كينغ إلفيس شايلي. وغادي نزيدو الخوت 2 ديال الخيول 9 فيليسا العودة. 2 ديال لي فافوري 6 9 تيبقى محتمل على ود البوا اللي عنده. واخر عود هو الرقم 11 اللي استغاد جوي البواسناغ، عاود يمشي فافوري. هنا فين عندنا الخوت من 1 تقريبا ل1 و2 و3 و6 و7 و8 و9 و11. 1 و2 و3 و6 و7 و8 و9 و11. العود هادو هما 7 ديال الخيول. هنا تقدر تكون لاريفي، مي هاد البوا هذا ديال 6 و7 و8 يقدروا يطلعوا 2 مي 3 ما كنعتقدش. 6 و7 و8 ورقم 2 ورقم 3 نورمالمون تقدر تكون الأسبقية عند الطروة فيليب. والعود الرقم 11 تنظن غيكون لاباز ديال الكورسة 11. هادو هما 7 ديال الخيول اللي نقدروا نخافوا منها. كاينين 2 ديال الخيول. كاين هاد العود عنده 13 سنة، رقم 14، عود انجليزي تيبقى حيت هو اللي كان
مشى معاهم، ولكن الاخرين تبيناليزاو، هو لا عنده لا فالور 53، وكان مشى في لا فالور، خلاو ليه لا فالور ديالو. عاود يقدر يباغتهم في 3700. اخر عود هو الرقم 13، راكب عليه جوان خيول ديال دي بيلدرز. العود هذا كما كتشوفوا اريتي كانيو نافيام طومبي ويتيام دوزيام، عنده 8 كورس هي اللي عنده. تيبقى الخوت عنده دوزيام سورتي، تيبقى عنده كان دار البروميير هانديكاب ديالو، دار دوزيام عاود ديال لا كونديسيون. عنده لا فالور ديال 53.5، خلاو ليه لا فالور ديال 53. تيبقى شويه بعيد. الى لقيتو لا باز ممكن تزيدوه مور الاكس. على كل حال هذه راه ضعيفه شويه، ماشي شي كاتيجوري اللي نقولوا هي مي الخيول اللي ممكن نعولوا عليها بنسبه كبيره. ناخذ الرقم 6 وغادي ناخذ الرقم 11، يعني 6 11. العود اللي غنزيدوه الخوت بالاعتقاد ديالي اللاص الان، عاود تيمشي بهاد البوا وكيربح. اخر كورسه طومبي هادوما 6 11 واحد، يعني تيبقى ما بين الدو ولا الطروه. واحد فيهم يقدر يطلع تما ما بين الدو او الطروه. هي اسبقيه للطروه، مي ممكن الدو يفاجئهم. هذه الخوت هي اللي كاينه. والبرونوستيك ديال جينيكور 6 9 فافوري. كاين 11 وكاين 7 وكاين 8 وكاين 1 وكاين 3 وكاين 6. لي زوت سايدر كاين رقم 5 بيناليزي هو اللي كان ربحهم. بيناليزي كان ربحهم في الهانديكاب ديال كان مشى ب 54 كيلو، في 54 عطاهم 57، وعنده 3700 في ستيبل. عنده تروازيام سانكيام في لا كونديسيون. اخر كورسه غانيو 3700، وكانوا خسروا معاه بعض الخيول. تنظن العود اللي كان مشى ب 71 كيلو، كان دار سانكيام هو 14، يعني غبيل هو 14. تنظن ان السيز رشحوه هو 14، ما رشحوش لان هاد العود جاي من الانجليز ويجرى معاهم في الريكلامي ويجرى معاهم في الاوتيل، وعنده الستيبل ديالو في الريكلامي في 3700 تروازيام، ولكن غير ريكلامي. كما كتشوفوا مشى عليه الريفيلي 12 سنه، كان مجا مع تقريبا 10 ديال الخيول، كان دار تروازيام. تيبقى شويه بعيد مي ممكن نعولوا على السيس وعلى الان وعلى الأونز. خديت تقريبا كل بوا خديت منه عود السيس والان والأونز. غنديرو الدو ونديرو اكس، نزيدو داك 7 و8 و9، ربما داك 13 14، اولا غنديرو الطروا ونديرو الاكس نفس الحاله. وهادشي اخوتي اللي كاين، ونتمنى لكم التوفيق. بالنسبه لليوم الامس في اللايف كنا هضرنا على ديك لاباز، مي خليت الاختيار بعض الاخوان قال لك لا، كنا حطينا ديك 3 5 10 في لاباز و3 5 8. مي غالبا الناس قال لك لا، 10 ما نديروش في لاباز. صدق 10 هو اللي كان جا مع الطلوة ومع السانك. معليش الخوت، يكون خير، وهادشي اللي كاين، ومع السلامة.